بنلعب اليوم مباراة ثانية لنا، اللي بفوز فيها بده يتأهل على نص النهائي إن شاء الله. أملنا نفوز إن شاء الله، واللعبة ماشية والتنظيم حلو إن شاء الله، ونتمنى الفوز. احنا مشاركين ببطولة نادي الجيل الجديد. بصراحة بطولة إن شاء الله أنها تكون رائعة جدا، وتنظيم جيد من الشباب، الكل متعاون، والأفرقة الموجودة كثير منافسة الحمد لله. هاي أول مباراة لنا حاليا، وإن شاء الله فريقنا راح يتأهل للمباريات القادمة. وبصراحة احنا جايين من مسافة كثير بعيدة اللي هي قرية السخنة، وكل الأفرقة الموجودة هون هي من عمان، بس احنا بعيدين محافظة عن مكان الملعب الحالي، بس آثرنا انه نشارك اخواننا الشركس بالبطولة الحلوة، وإن شاء الله الشباب يكونوا بمستوى عالي. الفرق عم تزداد المنافسة بيناتهم ما شاء الله، قربنا على الوصول لتصفيات النصف النهائي. معانا كان اليوم فريق من شيشان السخنة، أهلنا وإخواننا الشيشان اجوا بفريق قوي.